هلا والله بالمتابعين، شلونكم شباب؟ ان شاء الله بخير. شباب، هواي من المتابعين يعانون من سالفة ال ping الوهمي. شباب، هواي من الناس يعانون من ال ping الوهمي. شباب، هسه اعطيكم طريقة خلي ال ping عندكم 20. شباب، اول شي تخلون التليفون وضع طيران، راح يطفى النت، ترجعون تدونه. شباب، ترجعون تدونه، تبحثون عن الشبكة مالتكم، تدخلون. شباب، شوفوا ال ping ايش قد راح يصير. بشوف شباب من ساعة ال ping ايش كثر، وهسه بشوفوا ال ping شباب ايش كثر. فشباب، ال ping صار 20 ثابت، لا برنامج ولا هاي. شباب، كل شي ماكو، لا برنامج ولا هاي، الله شاهد. شباب، ها بس خلوا وضع الجهاز طيران شباب، ورجعوا شغلوا النت وطبوا ولعبوا بوبجي، راح يصير عندكم ال ping 20. وخليكم ويا لقطات، مشاهدة ممتعة.